بسم الله الرحمن الرحيم. المقابلة اخويا، كيف قلت لكم في المطار وكيف قلت قبل، كما قلنا footballistiquement 50-50، les chances دخلوا بهم 50-50، mais الحمد لله حنا كان عندنا ال 12e joueur، يعني اللاعب رقم 12 اللي هو الجمهور. تبارك الله الاخوان كانوا اللهم بارك، كانت تصحاب راسك في stade d'honneur، يعني كانت كيدفعوا la grinta ديال اللعابه، وراك شفتوا الحمد لله كانوا des occasions، يعني on était dans le match. dommage زلزولي كما تنقولوا بالدارجه، ما صدقوش ليه شي لعيبات. Comment dire، الحمد الله الا غير ما جاتو حتى شي كره باش يفرجنا. زياش شفتوا ولا تيلعب مع اوناحي، كاين شيء جديد. On est bien، on est bien. حتى الحظوظ ديال المنتخب الوطني راه بحال اي منتخب. واش نتوما مسطين؟ راه بحال اي منتخب، بحال غانا، بحال المغرب، بحال الالمان. Aujourd'hui اليوم الكره ولات حراميه، ما بقاتش saine، ما بقاتش sainte، ولات حراميه، فيها التحراميات، فيها الشيطان. 90 دقيقة كتبدل الماتش. الحظوظ ديال المغرب بحال اي فريق، والدليل على ذلك الا بغيتي تدوي معاه بالورق، ها حنا مع ال deuxième équipe في ال classement international، وراك شفتي شنو طرا، وراك شفتي السعودية ال classement ديالها اللي ورانا، وعرفتي الارجنتين، وراك شفتي شنو طرا. Non خويا، كل ماتش، كل 90 دقيقة عندها la personnalité ديالها، كل ماتش عنده الشخصية ديالو. لان لو كانت مارك هذاك البيت اللي كان في الدقيقة حوالي 17، كنت شفتي ماتش خور. راه البيت و l'emplacement و la grinta ديال الجمهور تيعطيوك un autre match. هذا هو اللي كاين. حنا الحظوظ ديالنا بحالنا بحال اي فريق. تندوي معاك ماشي بالعاطفه، حتى انا مغربي. بحال الحظوظ اللي عند غانا، بحال الحظوظ اللي عند je sais pas كوستاريكا، بحال اللي عند الامريكان، بحال اللي عند الالمان، بحال c'est les 90 minutes qui comptent. و après الماتش بحال دابا حنا الحمد لله هاد 1-1 راه c'est un moral، c'est un bon résultat، النتيجة زوينة وغادا تعطينا تحفيز لان باقيين في الماتش وراه حنا غاديين للتاهل ان شاء الله. هذا هو اللي كنتمناو. الله يبارك. ما تنسوش باش يوصلكم ديما جديد فيديوهات جناح تيفي، تابوناو معنا في قناة يوتيوب وفعلوا الجرس.